What we mostly have on the international level, it's international human rights. حسناً، في الغالب على المستوى الدولي لدينا حقوق الإنسان الدولية، لكن ضمن فهرس حقوق الإنسان لدينا بعض الضمانات للأقليات، وهي حقوق جماعية، لأنه مثلاً يمكنك أن تستخدم حرية الرأي والتعبير كشخص، ولكن إذا كان الأمر يتعلق بالثقافة أو اللغة أو الدين فهذه أنشطة جماعية. لذا إذا كانت المجموعة صغيرة فلديها ضمانة دولية لحرية التحدث بلغتها وتعليمها ونقل ثقافتها إلى الأجيال التالية. To teach your language and to pass on your culture to the next generation. Human rights for individuals are حقوق الإنسان للأفراد هي الأساس، ولو كنا في عالم مثالي لكانت كافية، ولكننا لا نعيش في عالم مثالي، ونحن نعيش في دول بها تنوع عرقي لا يكفل السلم دائماً. هناك الكثير من التوترات، وخاصة عندما يكون لدينا أغلبية ثقافية أو لغوية أو عرقية واضحة. يمكن أن تشكل الديمقراطية تهديداً كبيراً للمجموعات الصغيرة، خاصة في ظل الانقسامات اللغوية والعرقية والثقافية والاقتصادية. هناك خطر أن ينتهي المطاف دائماً بالمجموعات الأصغر على الجانب الخاسر، فتبدأ في الانفصال عن الدولة لأنها ترى أن الدولة ليست حقاً دولتها. أما إذا كانت قد ضمنت حقوقها كأقليات، ليس فقط الفردية وإنما الجماعية كذلك، أي حقهم في تقرير المصير، في تعليم أطفالهم، في حماية ثقافتهم ولغتهم ودينهم، فسيشعرون بالاطمئنان داخل الدولة بصفة عامة، وهذا أكثر من مجرد امتلاك حق فردي في التعبير. يحتاج المرء إلى أن يكون جزءاً من مجموعة للحفاظ على لغة الأقلية الخاصة بتلك المجموعة. Your language, your religion. You feel more comfortable within a wider unit of a state. And it's more than just having an individual right to speak. You need a group to preserve your minority language. Well, what is discrimination? It is that you are disadvantaged. فلنسأل ما هو التمييز؟ هو أنك محروم بسبب هويتك، وبحماية الأقلية لا تحرم الأغلبية من شيء بسبب هويتها، وإنما تتساوى المجموعات. مثلاً محاولة تعويض المجموعات الصغيرة عن فرصها الضئيلة في أن تنتخب. في النظام الديمقراطي تفوز الأغلبية، وهذا ليس مضحكاً بالنسبة للأقلية. لذلك إذا كانت هناك رغبة في التشميل والتضمين في الدولة بحيث يتم تمثيل جميع مكوناتها، فمن مصلحة الدولة تخصيص أو ضمان عدد معين من المقاعد أو تطبيق نظام التمثيل المتناسب لضمان حصول كل فرد على فرصة متكافئة في أن ينتهي بها أو به المطاف في الحكومة. لذلك فتعويض عدم التوازن الديموغرافي يحقق المزيد من المساواة ويقلل التمييز. If you try to compensate demographic imbalances.